السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم عاملين ايه؟ النهاردة ان شاء الله جايين بفيديو جديد عن عائلة الحيوانات. هنعرف يعني ايه اصلا عائلة الحيوانات. لا فامي دي زانيمو. قول معايا لا فامي، عائلة دي زانيمو الحيوانات. لا فامي دي زانيمو عائلة الحيوانات. لو شيان، لو شيان، لو شيان يعني ايه؟ الكلب. لو شيان الكلب، لو شيان الكلب. لا شين، لا شين الكلبة، لا شين الكلبة. لوشيو، لوشيو يعني صغيرهم اللي هو الجرو، الكلب الصغير لوشيو، لوشيو. تمام، يلا. لوشا، لوشا القط، لوشا القط. لاشت، لاشت القطة، لاشت القطة. صغيرهما القطة الصغنونة لوشاتون، لوشاتون، لوشاتون. تمام. لو موتون، لو موتون الخروف، لو موتون الخروف. موتون، موتون، لو موتون الخروف. تمام. لا بغبي، لا بغبي النعجة، لا بغبي النعجة. تمام. لانيون، لانيون اللي هو صغيرهما، صغيرهما اللي هو الحمل. لانيون، لانيون يعني الحمل. لو موتون، لا بغبي، لانيون. تمام. لوبو، لوبو اللي هو التيس، لوبوك التيس. لا شيفغ، لا شيفغ العنزة، لا شيفغ العنزة. يبقى لوبوك التيس، لا شيفغ العنزة. صغيرهما اللي هو الجدي، الجدي الصغير اسمه لو شيفرو، لو شيفرو، لو شيفرو. تمام. لو شيفرو، لو شيفرو. يبقى لو بوك، لا شيفر، لو شيفرو، لو بوك، لا شيفر، لو شيفرو. تمام. لو تورو، لو تورو الثور، الثور لو تورو، لو تورو. تمام. لا فاش، لا فاش يعني ايه؟ البقرة، البقرة لا فاش. لو تورو لا فاش. يبقى احنا كده بنتعرف على عيلة الحيوان دوت، يعني الثور والبقرة والصغير بتاعهم اللي هو ابنهم الصغير اللي هو اسمه ايه؟ لوفو، لوفو اللي هو العجل، لوفو العجل. تمام. لو تورو لا فاش لوفو. كده نكون اتعرفنا عن بعض عائلة الحيوانات، ونكمل ان شاء الله الباقي في فيديو جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.